كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها عجوز حكيم، كان معروفا على نطاق واسع بحكمته وروح الدعابة، وكان يحظى باحترام القرويين لحكمته وصفائه، وكان الناس من كل مكان يطلبون مشورته، وكان يرحب بهم دائما بابتسامة دافئة. وقد اعتاد العجوز الحكيم أن يبني كوخه بالقرب من الغابة. في أحد الأيام ذهب إلى قرية مجاورة للحصول على المؤونة. عندما كان عائدا أوقفه شاب في الطريق وقال: سمعت أنك تحل أي مشكلة بذكاء شديد، لا أصدق ذلك على الإطلاق، ولا أشك أنك قد تحل مشكلتي المعقدة، إلا أنني سمعت الكثير من حكايات حكمتك من الناس. لهذا السبب أريد أن أسألك: لماذا نخشى الفشل في أي عمل؟ وكيف يمكننا تحقيق أهدافنا دون الخوف من الفشل؟ ابتسم العجوز الحكيم عند سماعه هذا السؤال من الشاب وقال: سأجيب بالتأكيد على سؤالك، وبعد ذلك ستنتهي كل عصبيتك أيضا، ولكن قبل ذلك عليك المشي معي إلى كوخي. أراد الشاب أن يختبر حكمة العجوز، فوافق على الذهاب إلى الكوخ. بعد ذلك أحضر العجوز الحكيم الشاب إلى كوخه في الغابة، ولكن بحلول ذلك الوقت كان المساء قد حل، فذهبوا للنوم بعد تناول الطعام. عندما استيقظا في اليوم التالي قال العجوز الحكيم للصبي: دعني آخذك في نزهة في الغابة اليوم. وخرجا كلاهما إلى الغابة. بعد مرور بعض الوقت أظهر العجوز الحكيم للصبي كهفا وقال: دعني أريك حول هذا الكهف. قال الصبي: نعم، هيا بنا، لقد أردت رؤية كهف الغابة منذ فترة طويلة. بعد ذلك دخل كلاهما إلى الكهف. كان الظلام يسود داخل الكهف، ولكن بعد فترة قصيرة غادر العجوز الحكيم الكهف سرا وأغلق الباب من الخارج. أحدث الصبي ضجة كبيرة من داخل الكهف وهو يصرخ: أين أنت يا حكيم؟ أين ذهبت؟ لماذا لا تجيبني؟ ولكن بعد عدم الحصول على إجابة لفترة طويلة شعر بالتوتر، فذعر وركض نحو مدخل الكهف. عندما وصل إلى المدخل كان مندهشا: ما هذا؟ لقد أغلق شخص ما باب الكهف من الخارج، الآن كيف يمكنني الخروج؟ كان وحيدا في ذلك الكهف المظلم، خائفا جدا ومنزعجا. بدأ يتساءل عما إذا كان العجوز قد خطط لقتله، فبدأ يتجول في الكهف باحثا عن مخرج. تجول في الكهف لفترة طويلة لكنه لم يجد مخرجا. كان يشعر بالعطش الشديد والجوع، فجلس بهدوء في أحد الأماكن. رأى ضوء الشمس قادما من نفق، ولكن كان من الصعب جدا الوصول إلى النفق الذي يأتي منه الضوء، لأنه كان هناك ظلام في كل مكان، وكان النفق على ارتفاع عال جدا. نهض على الفور ونسي كل جوعه وعطشه، وركز كل اهتمامه على الخروج من ذلك الكهف. بعد الكثير من العمل الشاق والجهد وصل إلى النفق المضاء بنور الشمس. صعد أعلى النفق لفترة، ثم فجأة رأى العجوز يمد يده. خرج الصبي سريعا ممسكا بيد العجوز. بمجرد أن خرج صرخ بغضب على العجوز: هل أنت مجنون؟ لقد تركتني وحدي في هذا الكهف المظلم وخرجت. هل تعلم كم كنت خائفا؟ كم كنت عطشانا؟ ابتسم العجوز وأعطاه ماء وقال: الآن استمع إلى كلامي بعناية. لقد خرجت من الكهف لسببين: الأول أنك كنت عطشانا جدا وجائعا، والثاني أنك شعرت بالاختناق هناك لأنك تعودت على التواجد مع الأصدقاء والعائلة. دعني أخبرك بالسببين الرئيسيين وراء قدرتك على الخروج من هذا الكهف. السبب الأول: لم يكن هناك أشخاص معك ليقولوا لك:
كيف ستتمكن من الوصول إلى النفق المرتفع في هذا الظلام؟ هذا مستحيل. والسبب الثاني، لم يكن هناك أشخاص يقولون: دعنا نذهب ونجد طريقة أخرى، سيتم العثور على طريقة أسهل وسنخرج من هذا الكهف بسهولة شديدة. تشبه قاعدة تحقيق النجاح هذا الموقف. لقد أوضحت لك كيفية تحقيق النجاح من خلال صنع عالم صغير، ولكن العالم الحقيقي أكثر تعقيداً من ذلك بكثير. نجد الكثير من الأشخاص عديمي الفائدة يقدمون لنا النصائح، وأولئك الذين لا يستطيعون فعل أي شيء بأنفسهم، ولكنهم بالتأكيد سيقولون: لا تفعل هذا، إنه أمر صعب للغاية ولن تتمكن من القيام بذلك، من الأفضل أن تقوم بهذا العمل، ستنجح بالتأكيد في ذلك. وهكذا يهيمون على وجوهنا ونبدأ في الشك في أنفسنا. أحد الأسباب الرئيسية لعدم تحقيق النجاح هو أن عملية تحقيق النجاح طويلة جداً، تتحول عقولنا من ساعة إلى ساعة، فلماذا لا تتغير عقولنا بعد سنوات وأشهر من محاولة تحقيق الهدف؟ تتغير عقولنا ونترك هذا الطريق ونبدأ في اعتماد مسارات مختلفة. كثيراً ما نرى أن المشكلات فقط عندما لا يكون تركيزنا على هدفنا، وهذا صحيح بنسبة 100%. كما هو الحال عندما يكون رامي السهام على وشك إطلاق النار، فهو يغلق إحدى عينيه وينظر بالعين الأخرى فقط إلى الهدف، وعندها فقط يمكنه تمييز هدفه. وبالمثل، نحن نخشى الفشل عندما لا يكون تركيزنا على هدفنا بل على الصعوبات التي تأتي في الطريق. تمكنت من الخروج من الكهف لأنك لم تتمكن من رؤية أي شيء داخل الكهف باستثناء الضوء القادم من النفق. فلو كان هناك ضوء داخل ذلك الكهف لكنت خائفا منه، وشاهدت الحفرة الضخمة والحشرات، وستظل تتجول هناك. لهذا السبب يجب أن تبقي كل اهتمامك على هدفك، وتتوقف عن الاهتمام بما يحدث حولك وما يقوله الناس. توقف عن مشاهدة ما يفعله أصدقاؤك وأقاربك سواء نجحوا أم لا. توقف عن مشاهدة كل ذلك واهتم فقط بشؤونك الخاصة، ثم انظر، عندما يأتي وقتك سيقف الناس ويصفقون لك. بعد قول هذا صمت العجوز الحكيم، فقال الشاب: يا حكيم، لقد فتحت عيني اليوم، أرى الحكمة في كل ما تقوله، أنت حقا ذكي جدا، ولهذا السبب يحترم الجميع ذكاءك. أعدك أنه من اليوم فصاعدا لن يطاردني الخوف من الفشل أبدا، وسأركز فقط على عملي، وقريبا سأظهر نفسي كشخص ناجح. بهذا شكر الصبي العجوز الحكيم وعاد إلى قريته. كما ترى في الحياة وفي حياتك، إن العالم الذي نعيش فيه ليس بسيطا كما قد نعتقد. في الواقع العالم الحقيقي أكثر تعقيدا بكثير من أي نموذج مصغر يمكن أن نصنعه. في كل يوم نجد أنفسنا محاطين بأشخاص قد يبدون عديمي الفائدة يقدمون لنا النصائح بلا توقف. هؤلاء الأشخاص غالبا ما يكونون غير قادرين على تحقيق أي شيء بأنفسهم، ولكنهم يجدون دائما الوقت والطاقة ليقولوا لنا ما يجب علينا فعله أو عدم فعله. ستسمعهم يقولون: لا تفعل هذا، إنه أمر صعب للغاية ولن تتمكن من القيام بذلك، من الأفضل أن تقوم بهذا العمل، ستنجح بالتأكيد في ذلك. وهكذا يبدأ الشك في التسلل إلى عقولنا، ونبدأ في التساؤل عما إذا كانوا على حق. أحد الأسباب الرئيسية التي تعيق تحقيق النجاح هو طول العملية. عندما نحاول تحقيق أهدافنا نجد أن عقولنا تتغير باستمرار. قد نكون متحمسين ومتحفزين في البداية،
ولكن مع مرور الوقت يبدأ هذا الحماس في التلاشي. لماذا لا تتغير عقولنا بعد سنوات وأشهر من المحاولة؟ نبدأ في الشعور بالإرهاق ونترك الطريق الذي اخترناه، ونبدأ في اتباع مسارات جديدة ومختلفة. عندما نفقد تركيزنا على الهدف تبدأ المشكلات في الظهور، وهذا ليس مجرد افتراض بل هو حقيقة مثبتة. نحن نخشى الفشل عندما لا يكون تركيزنا على الهدف بل على الصعوبات والعقبات التي تقف في طريقنا. إذا نظرنا إلى كل تحد كعائق لا يمكن تجاوزه، فإننا سنظل عالقين في مكاننا غير قادرين على المضي قدما. يجب أن تركز كل اهتمامك على الهدف النهائي وتتجاهل ما يحدث حولك وما يقوله الناس. لا تستمع إلى الآراء السلبية التي قد تحبطك أو تعرقل تقدمك. توقف عن مشاهدة ما يفعله أصدقاؤك وأقاربك سواء نجحوا أم لا. توقف عن مقارنة نفسك بالآخرين وركز على رحلتك الخاصة. ثم انظر، عندما يأتي وقتك لتحقيق النجاح سيقف الناس ويصفقون لك. في كل رحلة نحو النجاح نجد أنفسنا أمام تحديات وصعوبات لا تنتهي، لكن الأمر ليس فقط في تجاوز هذه العقبات بل في كيفية تعاملنا معها. عندما نبدأ في الشك في قدراتنا وفي الهدف الذي نسعى لتحقيقه نفقد الطريق الصحيح. الشك يمكن أن يكون أداة مدمرة إذا لم نتعامل معه بشكل صحيح. يجب أن نكون مدركين لأهدافنا ونكون على استعداد لمواجهة الشكوك والصعوبات بشجاعة. لقد رأيت كيف يمكن للتركيز أن يكون العامل الحاسم في تحقيق النجاح. عندما تركز بشكل كامل على هدفك تجد نفسك قادراً على تجاوز العقبات التي تبدو غير قابلة للتغلب. يجب أن نتعلم كيفية التخلص من الإلهاءات التي تحيط بنا. في عالم مليء بالتشتيتات يكون التركيز على الهدف أشبه بمهمة مستحيلة، لكن من خلال التدريب والمثابرة يمكننا أن نعلم أنفسنا كيف نحافظ على تركيزنا ونحقق ما نسعى إليه. العالم مليء بالناس الذين سيحاولون تثبيط عزيمتك. هؤلاء الناس غالباً ما يكونون غير ناجحين بأنفسهم، ويشعرون بالحسد عندما يرون شخصاً يسعى لتحقيق شيء أكبر. سيقولون لك إن الطريق صعب ومستحيل. سيحاولون إقناعك بأن تتخلى عن أحلامك وتختار الطريق الأسهل. لكن يجب أن تتذكر دائماً أن النجاح لا يأتي بسهولة. إذا كان الأمر سهلاً لكان الجميع ناجحين. كلما اقتربت من تحقيق هدفك كلما زادت الصعوبات. هذا جزء من الرحلة. يجب أن تكون مستعداً لمواجهة التحديات بشجاعة وإصرار. عندما تواجه الصعوبات تذكر دائماً الهدف الذي تسعى لتحقيقه. ركز على النتيجة النهائية وتجاهل الضوضاء المحيطة بك. النجاح ليس مجرد هدف بل هو رحلة. خلال هذه الرحلة ستتعلم الكثير عن نفسك وعن العالم من حولك. ستكتشف أنك أقوى مما كنت تعتقد، وأنك قادر على تحقيق أشياء لم تكن تتخيلها. عندما تنظر إلى الوراء بعد تحقيق هدفك ستشعر بالفخر بما حققته. ستكون قادراً على القول بأنك لم تستسلم بل واصلت السعي حتى النهاية. في نهاية المطاف النجاح هو نتيجة العمل الجاد والمثابرة. يجب أن تكون مستعداً للتضحية بالكثير لتحقيق أهدافك، والتخلي عن بعض الأشياء التي تحبها، والابتعاد عن الناس الذين يحاولون تثبيط عزيمتك. لكن كل هذه التضحيات ستبدو صغيرة عندما تحقق هدفك. تذكر دائماً أن الرحلة نحو النجاح ليست سهلة، لكنها تستحق كل جهد. عندما تصل إلى هدفك
ستشعر بأنك قد حققت شيئاً عظيماً. ستكون قادراً على النظر إلى نفسك بفخر، وستكون مثالاً للآخرين الذين يسعون لتحقيق أحلامهم. العالم مليء بالفرص، ولكن النجاح يتطلب الشجاعة والإصرار والتركيز. احرص على أن تكون دائماً موجهاً نحو هدفك، ولا تدع أحداً يثنيك عن تحقيقه. ستجد أن النجاح ليس فقط في تحقيق الهدف، بل في الرحلة التي خضتها للوصول إليه. ستكون قادراً على القول بأنك واجهت الصعوبات والتحديات بشجاعة، وأنك لم تستسلم أبداً. ستكون فخوراً بنفسك، وستكون قصة نجاحك مصدر إلهام للآخرين. لهذا السبب تذكر دائماً أن تبقي تركيزك على الهدف النهائي، وتجاهل كل ما يمكن أن يعوق طريقك. النجاح ليس مستحيلاً، لكنه يتطلب الشجاعة والإصرار والعمل الجاد. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.